يا صباح الفل. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض تورتة اليونيكورن. تورتة ظريفة قوي وسهلة جدا، ان شاء الله كلكم تقدروا تنفذوها. هنشوف مع بعض ازاي نقدر نعملها خطوة بخطوة وتطلع بالجمال ده. طبعا اول حاجة هنعمل رسمة اليونيكورن، هنقطعها. انا استعنت ببالون هيليوم كان عندي على شكل يونيكورن، وكان نفسي اعملها على تورته، فجبت البالون وقطعت بيه من فوق الكيك. وطبعا عشان يبقى فيه ارتفاع انا عملت كذا طبقة وحشيتها موس شوكولاتة، طعمها تحفة جميلة جدا. لو عايزين طريقتها اكتبولي في الكومنتات، ممكن اعمل لكم بيها فيديو. طبعا مش لازم الطبقة تتحط كاملة، ممكن نحط قطع من الكيك جنب بعض ونلزقها بالحشوة اللي هي موس الشوكولاتة زي ما احنا شايفين كده، ونلزقهم في بعض عشان تدينا الارتفاع المطلوب. انا حطيت طبقتين وحسيت ان هي محتاجة تعلى شوية كمان، فهحط طبقة تالتة مش عالية قوي، وبعدين هقطع منها عشان تدينا شكل اليونيكورن. بعد ما وصلنا للارتفاع المناسب هبتدي انحت شكل اليونيكورن. طبعا زي ما اتفقنا ياريت يكون جنبنا الحاجة اللي احنا بنعملها، سواء في صورة او لعبة او البالون. في حالتي انا جبت البالون جنبي عشان اعرف انحت بشكل مظبوط، يكون مرجع ليا ابص عليه اشوف محتاجة انحت فين. طبعا زي ما اتفقنا المرحلة دي شوية بتاخد وقت، فلازم نصبر كده عليها عشان نطلعها مظبوطة. بعد ما نحتنا طبعا بنشيل كل الفتافيت اللي نزلت. طبعا في تورتات تانية بنستخدم الفتافيت دي تاني زي ما قلنا في تورتات قبل كده، بس في حالة التورتاية دي احنا مش محتاجينها في حاجة تانية، احنا خلاص نحتنا الشكل مظبوط، فمش محتاجين ان احنا نزود حاجة. هنبتدي بقى نغطيها بطبقة شوكولاتة. دي اول طبقة، احنا نغطيها بطبقتين من جناش الشوكولاتة. الطبقة الأولانية دي بيبقى اسمها كرام كوت، ان احنا بنخلي الفتافيت ما تخرجش، تبقى برا ممزوجة بالشوكولاتة واحنا بنعملها. فالطبقة الأولانية دي بتخلي الفتافيت تكون خلاص مفيش فتافيت بعد كده، وبعدين نبتدي نديها طبقة شوكولاتة نظيفة بعد كده. بعد ما خلصنا هنبتدي
نعجن عجينة السكر لونها أبيض، وبعدين نفردها ونحطها على التورتة بتاعتنا، وبصوابعنا ندخلها في كل التفاصيل من تحت، ونبتدي نشيل الزيادة. بعد ما حطينا عليها عجينة السكر اللي لونها أبيض، احنا محتاجين بقى نلون. المرحلة دي بقى جميلة جدا، الناس اللي بتحب تلون هتتبسط فيها قوي. انا عايزة اديله لون اللون الموف اللي هو داخل فيه بينك شوية، فهبدأ بلون موف. بدأت ألونه من الأطراف تحت، التقيل في الأطراف، وبعدين نبتدي نطلع تدريجي لفوق عشان يبقى اللون فوق أخف، فهنطلع واحدة واحدة. طبعا أنا في الأول بحط اللون بالفرشة، وبعد كده هبقى محتاجة ان انا اوزعه اكتر، فهستخدم سفنجة. لما نستخدم السفنجة ده هيخلي التوزيع يبقى احسن. اللون بقى فيه تدريجي شوية، بعد كده هنبتدي ندخل اللون البينك بالسفنجة، همزجه مع الموف واحدة واحدة بحيث ان يدينا الدرجة الحلوة البيربل الحلو ده بتاع اليونيكورن. وبعدين برمت عجينة سكر لونها موف وعملت منها الشعر وكمان القرن بتاعه، وحبيت اني اخلي القرن فيه حركة شوية، فكنت بسيب واحدة بلونها والون اللي بعدها، يعني بلون واحدة وبسيب واحدة. وبعدين شعر اليونيكورن بعد ما لزقته انا بلزق بالمية، حبيت احط له زي توكة مثلا، فقررت ان انا اعمل له توكة على شكل فراشة كأنها لما الشعر بتاعه. وبعدين عملت له العين دايرة سودة عادي جدا وعليها دايرتين صغننين لونهم ابيض، وده كان شكل اليونيكورن بتاعنا. اتمنى ان هو يكون عجبكم، متنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان تجيلكم كل تورتاية جديدة. لو عندكم اي كومنتات ياريت تسيبوها لي تحت الفيديو، هكون مبسوطة جدا وانا بقراها.